ايش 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 ايش. الو، هاي بتلقى ب 850، 650، 750. اسمع، ده محل منو؟ يا اخي اسمع شنو يا اخي، ما شايف بيتكلم بتليفون؟ ده محل ود العمده. ود العمده ياتو؟ ود العمده الواحد ده ما صاحبك، ما عرفته؟ عمل له محل؟ هاي اشترى له بهايم كميه. جابه من وين ود العمده المحل؟ الله اعلم. شفشفن؟ الشفشفه زمانها صار. دردره. جابه من وين؟ الله اعلم يا دردره. والله كلام عجيب. كده نخش عليه نشوف الحاصل شنو؟ البهايم رخاص. صحيح دردره. ود العمده سلام عليك. اوه دردره. الله يسلمك. ما ادي لك كيف؟ بهايمك دي. بهايمي ديل مالك؟ سمحات. سمحات بالحيله هذول قدامك. نوع شنو؟ في الحمري وفي البلدي وفي الكباشي. ايوه. اها. اسمع، مطابقات للمقاييس والمواصفات الشرعيه. عندي مواصفات شنو ومقاييس شنو؟ المقاييس والمواصفات الشرعيه يكون السليمات من ناحيه شرعيه مطابقات. مطابقات. داير لي خروف مانع يكفي الاسره، ما اسرتنا كبيره. والحاجه الثانيه يكون املس ومانع زيك كده. هاي انا قوم الحق البهايم ديل، قوم قوم اقرا البهايم ديل، قوم قوم اقرا جيب الله جاي. قوم. اسمع. ايوه. نحن ربينا في حله مع بعض. نعم. وبين الملح والملاح. بالحيل. عشان كده داير يعني تعمل لي تخفيضات. اسمع، يعني البهيمه دي بكم؟ البهيمه دي؟ دي بكم البهيمه دي؟ دي بمليون ونص. ها؟ بمليون ونص. مليون ونص؟ ايوه. تجيب عماره في صالحه، ده كلام شنو؟ تدفع كم يا دردره في من الاخر كدي. ايوه نعم. من الاخر اللي بقدر عليه. 400. 400 دي والله ميت ما بيجيبوا لك. ايش؟ ميت ميت ما بيجيبوا. يا اخي انت نسيت الجيره والعشره؟ يا اخي جيره نخسر. ما تجيب ده ما بيع وشيره بين البايع يفتح الله ويستر الله يا دردره. يعني ما نضحي؟ والله يتصرف غايته. دي ما بتضحي. اقول لك حاجه، ما مشكله، ما نضحي ذات. يا دردره انت زعلت يا دردره؟ اللي بيزعلني شنو يا ود العمده؟ وقد ضحى عني النبي صلى الله عليه وسلم. الصلاة ضبح الصلاة كبشين أغرنين أملحين ووضع رجله الشريفة وقال بسم الله اللهم هذا عن محمد وآل محمد، وذبح الثاني وقال اللهم هذا عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ودعتك الله. وذات أقول لك حاجة، أسمع كلامي، إذا بالقدرة لا كلف الله نفسا إلا وسعها.